السلام عليكم. احذر من عدوك مرة ومن حبيبك 1000 مرة. تخيلوا معايا يوم الفرح اللي كل بنت بتحلم بيه، الزغاريد مالية المكان وموسيقى وضحك وسعادة في كل ركن في البيت، العيلة كلها متجمعة، أهل وأصحاب وجيران، الكل فرحان، كل حاجة تبان عادي خالص، الشكل مثالي من بره، لكن أوقات الفرح بيتحول لكابوس والضحكة بتتبدل لصرخات. قصتنا النهاردة عن عروسة كانت مستنية يوم فرح علشان تبدأ حياة جديدة، بس الليلة دي ليلة الحنة حصلت حاجة غريبة محدش يقدر يفسرها، حاجة قلبت كل الموازين وفتحت باب لعالم مظلم مليان بأسرار وخبايا، عالم فيه الغيرة المستخبية وراء ضحكة غل من عيلة، عالم فيه السحر متغطي بتقاليد وأغاني، عالم الفرح فيه بيتحول لرعب. والأغرب من ده كله إن العروسة في الليلة دي بالذات اتسحرت على إيد عمتها. قبل ما نبدأ ياريت ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا، وتسيبوا لنا تعليق تقولوا لنا ايه رأيكم في نوع القصص اللي بنقدمها على القناة دي. نبدأ حكايتنا. كل حاجة كانت هادية وساكتة، بس جوه قلب مريم كان في عاصفة، كانت دقات قلبها سريعة جدا، كأنها بتجري تهرب من حاجة هي نفسها مش فاهمة ايه هي. مريم كانت واقفة قدام المراية في أوضتها الصغيرة، كانت بتسرح شعرها الطويل وبتفتكر كل لحظة عاشتها في حياتها لحد ما وصلت لليوم ده، اليوم اللي حلمت بيه وهي صغيرة، وهو يوم فرح. في البيت ستات كانوا عمالين يجهزوا للفرح، أصوات ضحك وزغاريد وأغاني كانت مالية المكان، وكمان كانت ريحة الأكل طالعة من المطبخ كانت تجنن، كل ده مخلوط مع ريحة الحنة. كل حاجة كانت بتبان عادية، لكن قلب مريم كان بيدق بسرعة، خليط من الفرحة والخوف. من وهي صغيرة مريم كانت دايما بتحلم باللحظة اللي هتلبس فيها فستان الفرح والعيلة كلها هتفرح بيها، لكن في وسط الفرحة دي كلها كانت دايما بتحس بحاجة غريبة، إحساس داخلي زي ما يكون كده في ظل أسود كان بيلاحقها. مرة واحدة افتكرت وهي صغيرة كان في فرح واحدة من قرايبهم، كانت واقفة من بين الستات وكانت بتشوف ازاي بيعملوا الحنة. في اليوم ده عمتها فاطمة كانت بتبصلها بنظرات غريبة، نظرات فيها برود وابتسامة. من اليوم ده مريم عمرها ما نسيت النظرات دي، وعمرها ما استريحت لعمتها ولا حتى كانت بتحبها، بس النهاردة ما عندهاش وقت تفكر في الحاجات دي كلها. الليلة دي لازم تفرح. أمها دخلت عليها وهي شايلة صينية فيها شمع وحنة وقالت لها الله يتمم لك بخير يا بنتي، النهاردة يومك. مريم ابتسمت، لكن في قلبها كانت حاسة بحاجة تقيلة، حاجة زي ما يكون كده الفرحة الكبيرة دي مخبية معاها حاجة مش كويسة. لما الليل قرب أصحابها وجيرانها وقرايبها بدأوا يتجمعوا حواليها علشان يعملوا لها الحنة. الأوضة كانت مليانة بالفرح والزغاريت والموسيقى والأغاني، البنات بيسقفوا وبيغنوا. مريم مدت إيديها علشان يعملوا لها الحنة، واللي قدمت علشان تحط لها الحنة في الأول خالص كانت مامتها عايزة إن هي تعمل لها الحنة. مرة واحدة دخلت عمتها وزقت مامتها وقالت لها أنا هعمل لها الحنة دي زي بنتي حبيبتي. طبعا مامتها اتكسفت، وعشان تعدي الموقف ابتسمت ودت الحنة لعمة مريم علشان هي اللي تعملها لها. كل الستات كانوا بيضحكوا وبيغنوا، بس فاطمة كانت ساكتة ومركزة قوي وهي بتحط الحنة، كانت عينيها ثابتة كأنها بتكتب تعويذة، مش مجرد بترسم حنة. ما بتتحركش من على ايد مريم، كأنها بتستنى لحظة معينة علشان تعمل حاجة. فجأة مريم في اللحظة دي حست ان ايديها بردت فجأة. الحنة اللي حطتها عمتها مرة واحدة اتغير لونها، كان لونها غريب غامق اكتر من العادي. حاولت ما تبينش خوفها قدام الناس، ضحكت وقالت يا عمته ايدي بردت، بس محدش خد باله منها. الغنى والزغاريد والأغاني غطوا على كلامها. الليل كمل على كده ومريم رجعت أوضتها
علشان ترتاح. وهي نايمة في سريرها ضمت إيديها اللي فيها الحنة وحاولت تنام، لكن وهي مغمضة عينيها حست بحاجة بتتحرك في إيديها. فتحت عينيها بسرعة، شافت خطوط الحنة كأنها بتتمدد وبتتشابك مع بعض لحد ما تحولت لأشكال غريبة. يا نهار أبيض، أشكال زي عيون صغيرة بتبص عليها. الدم اتجمد في عروقها وقلبها بدأ يدق بسرعة. غمضت عينيها وفتحتهم تاني، لقت الحنة عادية وما فيهاش أي حاجة متغيرة. قالت لنفسها يمكن بس من التعب أنا بتخيل، بس ما كانتش تعرف إن دي كانت البداية والباقي هيجرها لعالم مظلم ما كانتش تتخيله خالص. تاني يوم الشمس غابت، الأضواء نورت في قاعة كبيرة. المزيكا كان صوتها عالي قوي قوي، زغاريت مالية المكان والكل فرحان. مريم لابسة الفستان الأبيض كانت زي الملايكة، دخلت القاعة وسط الزغاريت وجوزها قدامها. من بعيد كانت بتسمع الناس بتهتف باسمها، لكن في ودانها بدأت تسمع أصوات مش عادية. الزغاريت دي بقت حاجة حادة قوي، زي صرخات عالية بتوجع الودان. حاولت تتجاهل ده وابتسمت للناس، لكن قلبها كان بيدق بقوة. المصور كان واقف وشايل الكاميرا بتاعته، وكل دقيقة كان الفلاش بينور فيها، وكل ما الفلاش بينور بتشوف حاجات غريبة. وهنا بدأت الكارثة. في أول صورة لمحت واحدة من الستات اللي واقفين قدامها، ابتسمت لها، لكن لما جه الفلاش عليها وشها اتغير. عينيها اسودت تماما وبقها كان مشقوق من ودنها دي للودن التانية. مريم أخدت نفس كبير قوي وغمضت عينيها. لما فتحتهم تاني الوش رجع طبيعي والست رجعت طبيعية خالص. قالت لنفسها لا لا، أنا أكيد بتخيل، يمكن نور الكاميرا. بس الأمر بدأ يتكرر، كل مرة الفلاش يدوي وينور فيها وشوش الضيوف كانت بتتغير. مثلا واحد من غير ملامح، واحدة وشها كله دم، وفي رجالة أسنانهم كانت زي المخالب. ومع كل فلاش مريم كانت بتحس إن قلبها بيقع أكتر. مريم بدأت تحس كأنها هي الوحيدة اللي شايفة ده، والناس كلها في الفرح عاديين، كانوا شايفين الفرح عادي. المزيكا اللي كانت شغالة في القاعة كانت عالية قوي، بس هي بدأت تتحول في ودانها. بدل الألحان دي بقت تسمع صوت سويت وعياط ونحيب. حتى وهي بتشوف الناس بيرقصوا كانت بتشوفهم زي العرايس الميتة، أجسامهم تقيلة والضحك بتاعهم بقى مخيف. جوزها مد إيده علشان يرقص معاها، لكن هي شافت إيده كأنها مليانة شعر ومخيفة. اتخضت ورجعت خطوة لورا. الناس كلهم استغربوا، وجوزها قال عشان يغطي الموقف يعني مالك يا مريم؟ ردت بصوت خايف لا لا ولا حاجة، يمكن بس دايخة شوية. المصور قرب علشان يصورهم صورة جماعية، بس لما الفلاش نور مريم شافت أبشع منظر في الدنيا. شافت القاعة كلها بقت ضلمة والناس كلها واقفة بتضحك بس من غير صوت، وشوشهم كانت مشوهة، عينيهم سودة، وكانت هي لوحدها في النص. صرخت صرخة قوية، القاعة كلها سكتت، المزيكا وقفت، الناس بدأوا يتفرجوا عليها وهم مستغربين. أمها جريت عليها، إيه يا بنتي في إيه؟ قالت لها يا ماما أنا شفت. سكتت وما قدرتش تكمل. الناس بدأوا يتكلموا مع بعض، يمكن ضغط الفرح، يمكن دايخة. المهم القاعة رجعت اتملت تاني بالمزيكا، والكل حاول يكمل الفرح علشان يغطوا على الموقف ده. بس بالنسبة لمريم الكابوس بدأ يتحقق. كل مرة كانت بتضحك علشان تبين إن هي بخير، كانت من جواها حاسة بحاجة سودة ماسكة فيها وحاجة كبيرة لسه مستنياها. في آخر الفرح وهي خارجة من القاعة شافت عمتها فاطمة، كانت واقفة في الزاوية ما بتضحكش ولا بتزغرط، بس عينيها كانت متثبتة عليها وبس. كانت على وشها ابتسامة باردة. في اللحظة دي رجع لمريم نفس الإحساس القديم، نفس النظرات اللي ما كانتش بترتاح لها وهي صغيرة. بعد ما الفرح خلص ورجعوا للبيت كانت القاعة فاضية والنور بدأ يطفي لوحده.
مريم ركبت مع جوزها لبيتهم الجديد اللي جهزوا بحب وفرح. طول الطريق كانت ساكتة، بس نور العربية عمال يلمع ويروح. جوزها حاول يتكلم معاها ويضحك، لكن هي كانت ساكتة خالص. تفكيرها كان متعلق باللي شافته في الفرح. كل ما تفتكر الوشوش المتشوهة دي والضحكة الغريبة كانت بتحس في قلبها ببرود أكتر وأكتر. لما دخلوا البيت استقبلتهم والدة مريم، وكانت مولعة بخور، لكن بالنسبة لمريم الريحة ما كانتش حلوة خالص. بالعكس، كانت بتشم ريحة دخان محروق كان بيخنقها. طلعوا على الأوضة والسرير متزين بأجمل ديكور. جوزها مد إيده عشان يساعدها إن هي تشيل الطرحة. مريم كانت بتحاول تعيش اللحظة، لكن أول ما لمست إيده اتجمدت. إيدها ما كانتش عادية في عينيها، اتحولت لإيد ضعيفة. العظم كان باين والجلد أسود كأنها إيد واحدة ميتة. اتخضت وشالت إيدها بسرعة. جوزها قال لها وهو مستغرب طبعا: مالك يا مريم؟ راحت قالت له: لا ولا حاجة، تعبت شوية من الفرح. حاولت تهدي الموقف واتنفست وقعدت فوق السرير، لكن بعد ما حاول يقرب منها تاني بصلت له من غير ما تقصد. لقيت ملامح جوزها بدأت تتغير قدامها. عينيه وسعت لحد ما بقت سودة خالص، وبقه انشق كأنه بيبتسم ابتسامة مرعبة. مريم صرخت بكل قوة. هو رجع لورا من الخضة، قال لها بصوت خفيف: مريم مالك؟ أنا هنا يا حبيبتي. غمضت عينيها وفتحتهم تاني بسرعة. لقيت جوزها عادي خالص واقف قدامها، ووشه كان متوتر وخايف عليها. عينيه طبيعية وصوته طبيعي. قالت وهي بتترعش: سامحني، يمكن بس كل ده من التعب. لكن الأمر موقفش هنا. في نص الليل وهي نايمة صحيت على ريحة وحشة قوي، ريحة كأنها لحم محروق. بصت جنبها لقت جوزها نايم عادي، لكن في ركن الأوضة تحت نور الشموع شافت ظل بيتحرك. ظل لست لابسة أبيض وشعرها نازل على وشها. كانت واقفة وبتقول كلام مش مفهوم خالص. مريم حبست نفسها وحاولت تصرخ بس ما قدرتش خالص. فجأة الضوء ده بص ناحيتها، وكان لونه اسود من غير ملامح، غطت جسمها كله وبدأت تقرأ قرآن. الدموع كانت نازلة وهي بتترعش، وفجأة حست بإيد ساقعة بتتحرك على رجليها تحت الغطا. صرخت صرخة قوية. جوزها صحي مرة واحدة من النوم مخضوض. قال لها: مريم في ايه؟ شالت الغطا بسرعة، بس ما كانش فيه أي حاجة. الإيد اللي كانت حاسة بيها اختفت، بس ريحة اللحمة المحروقة كانت لسه موجودة في الأوضة. قعد جوزها يحاول يهديها ويقول لها: أنا هنا، ما تخافيش، يمكن شفتي كابوس. لكن مريم كانت متأكدة إن اللي شافته ما كانش حلم، والليلة دي كانت مجرد بداية. الأيام الأولى بعد الفرح ما كانتش زي ما أي عروسة بتتمنيها. مريم كل ليلة بتحلم بنفس الكابوس: أوضة ضلمة وصراخ بيتحول لعياط، وست لابسة أبيض بتبكي بصوت مخنوق. وكل مرة بتصحى من النوم مفزوعة وعرقانة وقلبها بيدق بسرعة جدا. جوزها بدأ يقلق طبعا. حاول يتكلم معاها ويقول لها: في ايه يا مريم؟ كل الأيام دي وانت مش بخير. بس هي ما قدرتش تشرح له أي حاجة. يعني ازاي تحكي له على وشوش الضيوف اللي شافتها في الفرح وهي بتتغير؟ ازاي تحكي له على الإيد اللي حست بيها تحت الغطا؟ وازاي تحكي له على الظل اللي شافته في ركن الأوضة وهو بيتكلم؟ في يوم من الأيام وهي واقفة في المطبخ بتعمل قهوة، فجأة الكوباية وقعت من إيدها واتكسرت. بس الغريب بقى مش الكوباية اللي اتكسرت، الغريب هو الدم اللي بدأ ينزل من إيديها من غير أي سبب. الجرح كان كبير جدا، لكن ما كانش فيه أي إزاز قريب منها. جوزها جاب لها دكتور، والدكتور قال لها: جرح بسيط، ما تخافيش. لكن مريم كانت حاسة إن الموضوع أكبر من كده. جوزها لما شاف حالتها بتتدهور قال بصوت حاسم: دي مش حاجة عادية يا مريم، دي عين أو سحر، لازم نجيب شيخ يرقيكي. وفعلا جابوا شيخ ودخل البيت، قعد قدامها وفتح المصحف. مريم كانت قاعدة وبتترعش وعينيها حمرة من السهر. بدأ يقرأ آيات من القرآن، وفي لحظة
مريم حست بنفسها بتهدى شوية، لكن فجأة حصلت حاجة ما تتفهمش. الترابيزة اللي قدامها اتهزت لوحدها، والكوباية اللي عليها اتكسرت وطارت على الحيطة. جوزها وأمها رجعوا لورا من الفزع. مريم بدأت تصرخ وتلوي في إيدها كأن حاجة مسكاها. الدم بدأ يخرج من خطوط الحنة اللي كانت لسه في إيدها، وبدأ ينزل على السجادة. الشيخ قال بصوت عالي: بسم الله أرقيك، أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. مريم وقعت على الأرض وعينيها اتقلبت. صوتها اتغير، ما بقاش صوتها، كان صوت خشن بتاع راجل بيتكلم بكلمات، بيقول مش هطلع مش هطلع، وهو عمال يكررها. البيت كله اتملى بريحة وحشة قوي، كأنها ريحة لحم معفنة قوي. جوزها مسك المصحف وقعد يبكي ويقول يا رب استر يا رب استر. الشيخ كمل قراية لحد ما مريم وقعت مغمى عليها. بعد وقت قصير فاقت وهي كانت عمالة تبكي وبتقول ليه هنا بالذات، ليه هنا؟ الشيخ قال كلمة واحدة بس خلت الكل يسكت: البنت دي مسحورة بسحر قديم، وسحرها اللي عملته لها واحدة قريبة منها قوي. لازم تعرفوا هي مين، وإلا كلكم هتتأذوا وهي هتتأذي أكتر وأكتر. الكل بدأ يشك، لكن مريم قلبها كان بيقول لها اسم واحد بس: عمتها فاطمة. بعد أيام قليلة من الفرح الأمور بدأت تخرج عن السيطرة. البيت اللي كانوا ساكنين فيه بقى تقيل قوي وكأنه مكتوم. العيلة كلها حست بتغيرات غريبة. في الليل مثلا لما كانوا بيطفوا النور، مريم كانت بتصحى مرعوبة وبتقول ما تسيبونيش لوحدي، بينادوا عليا من البير. العريس فاكر إنها بتشوف كوابيس، بس مع الوقت هو كمان بدأ يسمع خطوات على السلم وأصوات همس خفيفة، وأحيانا كان بيحس إن حد واقف عند راسه وهو نايم. الخوف زاد عند العيلة كلها، وبدأوا يلاحظوا التغييرات في وش مريم. عينيها كانت مثلا بتحمر فجأة، ولما بتشوف المراية كانت بتقف قدامها لساعات طويلة كأنها بتتكلم مع حد تاني. في ليلة من الليالي وهي قاعدة لوحدها في الصالون بدأت تتكلم بكلام غريب جدا ما فهمتهوش، كأنها لغة قديمة. كلموا الشيخ علشان يجي تاني. الشيخ لما جه بدأ يقرأ في القرآن. مريم بدأت تصرخ بصوت مش صوتها، وقعدت تقول ما تنادوش علينا، العهد معانا وما تكسروهوش بينا وبينكم. الشيخ زاد في القراية والمرايات كلها في البيت قعدت تتكسر. البيت كله بدأ يتهز زي الزلزال. الناس كلها هربت لبره، وفضلت مريم هي والشيخ تتخبط في الأرض. الشيخ كمل القراية لغاية أما طلع من بقها دخان أسود، فضل يطلع لحد السقف واختفى، ومريم أغمى عليها. بس الشيخ ما كانش فرحان، قال لأبوها دي مجرد بداية، الحكاية متعقدة أوي، انتوا متورطين مع كيان من الجن ما بيرحمش. بعد أيام طويلة من الرعب والكوابيس والمعاناة، مريم راحت عند شيخ تاني كان معروف في منطقتهم، إنسان بسيط جدا وهادي، ما بيتعاملش بالسحر ولا بالشعوذة، بس بالقرآن والرؤية الشرعية. الصوت اللي جواها كان بيأمرها تخرج كأن شيطان بيختنق، لكن الشيخ كان بيزيد في القراية ومثبت صوته لحد ما هي بدأت تدمع من غير ما تحس. الأيام اللي بعدها الأمور بدأت تهدى شوية. الحاجات اللي كانت بتحصل في البيت قلت والكوابيس بقت أخف، بس الحاجة اللي كانت مرعوبة منها مريم أكتر هو إن هي كل ما بتفتح ألبوم صورها بتحس بخوف داخلي بيفكرها باللي حصل. المصور لما خلص فيديو الفرح نبهها لحاجة محدش خالص خد باله منها. قال لها إن في ليلة حنتها عمتها فاطمة حطت حاجة على الحنة من غير ما حد ياخد باله ولا يلاحظ. هنا فعلا اتأكدت مريم إن عمتها فاطمة هي اللي سحرتها. سحر الحنة يا جماعة صعب جدا جدا، وكل ما الحنة بتنشف بتزيد معاناة الشخص المسحور. وهنا وصلنا لنهاية القصة، بس مريم دلوقتي الحمد لله عايشة في بيت جوزها. القصة دي تبان غريبة بس هي قصة حقيقية، لكن لحد النهاردة كل ما مريم بتشم ريحة حنة
قلبها بيتقبض وتحس إن في عين لسه بتراقبها. الحقد والغيرة ممكن يدمروا حياة ناس كتير قوي بريئة. عمتها فاطمة بسبب الغيرة والحقد دمرت حياة بنت أخوها في أهم يوم في حياتها. ده بيورينا إن مش كل القرايب بيتمنوا لنا الخير. الغيرة ممكن توصل الناس لدرجة إن هم يأذوا أقرب الناس ليه. أهل مريم ما كانوش واخدين بالهم من تصرفات عمتها فاطمة الغريبة. ده درس لينا إننا ما نتجاهلش أي إشارات أو تصرفات مريبة، خصوصا لو كانت بتيجي من ناس قريبين مننا. لازم نكون حريصين وواخدين بالنا كويس قوي. المثل عندنا بيقول حرص ولا تخون. وفي كمان قوة القرآن والرؤية الشرعية. بالرغم من كل الرعب اللي عاشته مريم، لكن في النهاية كان العلاج في الرؤية الشرعية وفي القرآن. ده بيأكد على أهمية الإيمان وقوة كلام ربنا في مواجهة السحر والشر. وهنا دي كانت نهاية حلقة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.